أيها المسلمون، لقد أظهرت الحوادث والأيام وجائحة كورونا حاجتنا إلى بناء الوعي في الأنجال والأجيال والنساء والرجال. وكم رأينا عديداً من الدجاجلة والأفاكين الذين يستثمرون الجوائح في تحقيق المآرب الخبيثة والمطامع الحقيرة. فالخلي الدعي الذي لا علم له بالطب ولا أهلية تمكنه من البحث العلمي الدقيق ولا أجهزة تخوله إجراء التجارب يدعي اكتشاف علاج كورونا. والمتطبب المتطفل المخادع يقدم الوصفات الشعبية لعلاج فيروس أعجز مراكز البحث في العالم. والجشع البشع فاقد القيم والشيم يحتكر البضائع والكمامات والمطهرات والمعقمات حتى يتلاعب بالأسعار. والمزور الغاش المحتال يصنع الأدوية والمعقمات المغشوشة التي تضر الصحة وتسلب العافية. والمتعالم المغرور يتجاسر على الفتوى والاجتهاد في النوازل والمشكلات المتعلقة بكورونا، ويوجه الناس كيف يصلون ويصومون ويزكون ويتعبدون وهو لا يملك الأهلية للاجتهاد والفتوى. ترى السفيه به عن كل مكرمة زيغ وفيه إلى التسفيه إصغاء. ولا يثق بهؤلاء الأدعياء إلا فاقد الوعي والإدراك والعقل السليم.